بعرف ما بيخليك تنام، جرافة الله يسلمك، زي هذا بالضبط. أيوة، مع السلامة. منشنه للغالي، خليني أحكي معه كلمتين وبعدين معك يا معلم. كم مرة قلت لك راجعني وبتضل تأجل؟ ضروري تفزع الحارة كلها عشان تنام؟ قرب أشوف، افتح تمك. إذا اللحميات متضخمة بدك عملية، إذا أنفك مسكر شوف لك دكتور يوصف لك علاج. بعدين شو هذا؟ ليش جسمك؟ العب رياضة، العب رياضة، خلي الغليظ تروح وأهلك يرتاحوا. ذكرت، إذا بتصحى من النوم مخنوق وراسك بوجعك أكثر من مرة، راجع الدكتور قبل لا يراجعك عزرائيل، وضعك خطير. سلام عليكم.